في كلام حكيته من قبل وبدي ارجع احكيه هلا بفيديو. النبي محمد صلى الله عليه وسلم لما نزل عليه الوحي اول شخص بيركض لعنده كانت مرته خديجة رضي الله عنها. كانت اول شخص بيشكي له همومه، كانت اول شخص بتوقف جنبه بتسانده. كان بردان وخايفة كتير، كان عم يقول لها زمليني يعني غطيني. كانت اول شخص بيعطيه القوة وبيسانده لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كانت حواء الضلع القاصر اللي هيك بسميه مجتمعنا القاصر فكريا. انك تشكي لها لحواء كل همومك هاد ما بيعني انك مو رجال. انك تسمع منها وتساندها وتوقف جنبها وتخليها توقف جنبك هاد ما بيعني انك مو رجال. انك تساعدها بشغل بيتها حتى باغراض البيت، انك تسمع منها وتشوف شو مضايقها وتشوف شو همومها، هذا بيعني انك سيد الرجال. رب العالمين خلق حواء من ضلعك لتكون حنون عليها، مو لتتمرجل عليها تحت شعارات كثيرة ومن بيناتها شعار أنا الرجال بالبيت. لا، هي شرقيتك وعاداتك كباب قرب حاوية. إذا أنت إنسان متدين شوف نبيك كيف كان يعامل مرته. إذا أنت إنسان مو متدين كون إنسان وحافظ على شيء الله خلقه من ضلعك ولا تنخرط بحكي العالم. أنا ما عم بحكي هذا الكلام لحتى أجمع لايكات ومشاهدات أو شيء، أو أنا لأنه شخص نسونجي أو رومانسي أو هيك بتشوفوا، لا. أنا عم بحكي هذا الحكي وعم دافع عن حواء لأنه هذا حقها، ولأنه حواء هي أمي وأختي وبيوم من الأيام رح تكون مرتي. وإذا مو مصدقين اسألوا أمي.